Salam alaikum. Wagila معكم في الاستماع. Bienvenue la deuxième partie تاع هاد la classe اللي اسمها classe de HDR. Un petit rappel على واش قلنا في l'introduction. هضرنا في l'introduction على c'est quoi ال HDR وكيفاش لحقنا حتى باش خمموا العباد باش يكريو هاد لا تكنيك تاع HDR. Et tout simplement parce que le dynamic range تاع الكاميرا il est pas capable باش يحكم كاع la luminosité تاع la scène. Donc ils ont créé la technique باش يقدروا يشوفوا السما ويشوفوا الارض ويشوفوا les zones sombres ou les zones lumineuses في la photo sans perdre de détails. Aussi وريت لكم quelques exemples وقلت لكم je vous ai promis بلي à la fin تاع هاد لا سي تاع لي كلاس نكونوا قادرين ان شاء الله باش نخدموا تصاور دو ا زد فول اتش دي ار ان شاء الله اللي يكونوا يعجبوا. اوسي واش هضرنا تاني؟ هضرنا على ليستوغرام تاع اون فوتو وعلى الجلوبال واللوكال كونتراست. اون غرو هذا واش كاين البارح سيتي جوست اون انتروداكسيون فيت في باش نحميو البندير لواش جاي. اليوم حنهضروا على لا بريباراسيون واش يلزمنا كوم ماتيريال واش يلزمنا كوم تكنيك بور ريوسير ان اتش دي ار. ما كاش بزاف، كان اون ليست اللي حنوريها لكم دون كالكوز انستون. تقدر ديروهم كاع، تقدر ديرو vous pouvez appliquer زعما quelques-unes des règles اللي حنقولهم ولا quelques-uns des outils اللي حنبريزونطيهم تقدروا تابليكيوهم كاع. ça dépend la situation اللي تكونوا فيها. bref donc هاد لي بوين اللي حنهضر عليهم كاع اليوم un par un avec des explications ou bien sûr واش نعرف واش الحق واش حلبت البقرة en gros. Donc on va parler هذا يسموه ال AEB. AEB هدايا سي لوتو اكسبوجر براكيتينغ. انا نهضروا شحال من تصويره يلزم ناخدو pour HDR. L'utilisation des tripods, les télécommandes sans fil ou la filaire, les câbles de cable release. C'est quoi le mode de prise اللي حنكونوا يكون في الكاميرا. c'est quoi le mode semi-automatique اللي حنستعملوه ولا le mode تاع الكاميرا كش حنستعملوها. c'est quoi le type de fichier اللي حنenregistréوهم في la carte mémoire تاعنا. l'ISO est-ce que نوتيليزيوه ولا لا، enfin نوتيليزيو ISO عالي ولا ISO faible, c'est à discuter. il y a un concept اللي اسمه mirror lockup. هدايا c'est un concept hardware اللي يكون في الكاميرا. كاين لي كاميرا اللي فيهم، كاين لي زاباري اللي ما فيهمش. دونك فوالا. وكاين واحد العفسه اللي ديكوفريتها كما يقول لك هنايا the hard way اللي هو الايمج ستابيليزيشن. هذاك اللي مشكل كبير في حياتي، دوك نحكي لكم عليهم بعد شويه. بريف دونك قبل ما نبدا نحكي لكم على هاد لي بوين، خليني نعطيكم ان اكزامبل. سو ديزون بلي حنصورو تصويره، عندنا لابالاي في يدنا، نحطوها مود سيمي اوتوماتيك بار اكزامبل ولا مود اوتوماتيك. لا نقولوا بلي نحطوها مود اوتوماتيك فول اوتوماتيك. نعبزو البوين دو فوكس تاعنا، طب نديرو فوكس، الكاميرا تحسب لنا كاع لي بارامتر باش تكون عندنا اون بون اكسبوزيسيون، تكون التصويره بيان اكسبوزي، ما كاش اللي تقدر تشوفها.
دونك ديزون بلي الكاميرا على سيليكسيوني شاتر سبيد نقولو 1 sur 125. الابرتشر الديافراغم نقولو الا شوازي زعما 6.3 والايزو نقولو حتى 100. هادي هي اون اكسبوزيسيون نورمال تاع التصويره. واش يصرى لو كان بهاد لي ميم بارامتر اللي عندي 1 sur 125 6.3 و 100 في الايزو نونجستريهم كنكتبهم في يدي هكا ولا في كاش ورقه وما نحطهم مود مانيوال ونحط لي ميم بارامتر في لا ميم سين ونفوكسي سور ميم بوين نصور التصويره تخرج لي هذيك هي تخرج لي لا ميم. دوك سوا ديزون نقول بلي راني حاب نزيد لها شويه الضوء لهاد الكاميرا لهاد التصويره نزيد نطلع لها شويه الضوء. لوجيكمون واش تقول اوكي بويسك 125 لو كان نقص شويه شاتر سبيد تاعي نقولو 1 sur 100 نخلي بلوس دو لوميير تدخل ليسونسور معناتها le senseur il confère plus de lumière, il va recevoir plus de lumière et du coup التصويره تاعها تكون plus lumineuse. لو كان زيد نحبط ان اوتر بوين لتحت نقولو 1 sur 80 كيف الدوز يدخل كتر و انسي دو سويت. دونك هاد لو كونسيبت تاع تبدل الشاتر سبيد ولا تبدل الابرتشر الديافراغ ماشي يدخل الضوء ولا ينقص الضوء، هاد لو كونسيبت هدايا يسموه ستوب. بصح هاد ستوب هدايا دوك الناس قاعد تحكم لي هنايا مانيش حاب. ستوب سي اون ميزور وين كي تطلع تقول بلي طلعت ان ستوب معناتها راك دوبليت الضوء اللي كان يدخل انيسيالمون. تقول كي نطلع بان ستوب كي طلع بان ستوب الضوء يدوبلا الدوبل تاع الضوء اللي يدخل، وكي تهبط بان ستوب تقسم الضوء على زوج فوالا تنقص الضوء لا مواتي. جينيرالمون لي كاميرا تاعنا كي تبدل شاتر كي تبدل شاتر سبيد كي تبدل ابرتشر يطلعوا كاع بان تيير دو ستوب. سي ان تيير دو ستوب دو موفمون. خلينا نهضروا بلي فالور. تحكمت كالكي فالور هكا في الكاميرا تاعي باش نلعب ديك كتبتهم هنايا. دونك بور شاتر سبيد لو كان ندير ستوب داون معناتها صافي ربي ستوب اب معناتها صافي اصبر لو كان ندير ستوب داون الكاميرا تاعي الشاتر سبيد تاعي لو كان نكون في اون سكوند زعما ندير ستوب داون ان ستوب لازم نحط شاتر سبيد تاعي اون دومي سكوند. لو كان ندير له ستوب داون نقسم شاتر سبيد تاعي نديرو ان كار دو سكوند. راني خلطها انا صبر شوف نديرو ستوب اب معناتها الضوء يطلع معناتها نهبط من 0.5 ل 1 منا ستوب داون ستوب اب صافي يا ربي ستوب اب من 0.5 ل 1 سكوند هذا ان ستوب للفوق. ستوب داون كي نحب نقسم الضوء تاعي على زوج نروح من 1 دومي سكوند ل 1 كار دو سكوند هذا الضوء تاعي يتقسم على زوج هذا سي ان ستوب. وهاد لي موفمون من 1 سكوند ل 0.8 سكوند هدايا سي ان تيير دو ستوب. و فو با ميموريزيو هاد لي فالور باسكو اون فوا تبدل الشاتر سبيد تاعك ولا ديافراغم اون فوا تبدل اون فوا شغل غير دير تبدل اون فالور لوتر سي ان تيير دو ستوب اوتوماتيكمون في الكانون وفي النايكون اوسي شغل في زوج عندهم ان تيير دو ستوب اللي نعرفهم. كاين دوطخ زاباراي بالك ما نعرفهمش يبوجيو بان ستوب ديريكت ولا ان دومي ستوب والله اعلم. دونك هذا واش نعرف انا في الكانون اللي عندي 5 دي مارك 3 وكان عندي تي 3 من قبل وكان عندي جي مانيبيولي ان تي 3 اي
هادو كاع ان تيغ دو ستوب شاتر سبيد و اوسي الديافراغم الابرتشر. ميم شوز كيما الابرتشر كي دير ستوب اب تزيد تحل لابرتشر، معناتها نروح من 5.6 ل 4، هذا سي ان ستوب. كي ندير ستوب داون نغلق الابرتشر، نغلق الديافراغم تاعي، نروح من 5.6 ل 8، هذا ان ستوب. و بيان سور من 5.6 ل 6.3 سي ان تيغ دو ستوب و انسي دو سويت. بور الايزو تاني من 100 ل 200 سي ان ستوب اب، معناتها الضوء يدوبلا ولا لا سونسيبيليتي تاع السونسور تاعي تولي تاكسبتي شغل الدوبل تاع الضوء. وكي نهبط لتحت من 400 ل 200 نقسم الضوء تاعي لا سونسيبيليتي على زوج، معناتها الضوء يتقسم على زوج. هاد لي تخوا بارامتر عندهم من غولاسيون كيما نقول لك بالقبيليه غولاسيون وطيده، عندهم من غولاسيون تري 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 فورت. معناتها كي يكون زعما عندي ان سيراب ونطلع شاتر سبيد تاعي بان ستوب ونهبط الديافراغم تاعي بان ديمي ستوب، j'aurai la même exposition في لا فوتو. تقعد لا ميم فوتو اكسبوزي، تبدل بالك ديبث اوف فيلد ولا يتبدل شويه لي غران، يمكن تبدل ايزو، مي لا لوميير سا سرا توجور لا ميم. دونك خلينا ناخذ اون نوت هنايا كو شاتر سبيد صافي باش نقول شاتر سبيد لو ستوب ان ستوب اب يدوبلي لا لوميير، داون يقسم لا لوميير على زوج. سي بون هادي حفظناها. دونك ال AEB الاوتو اكسبوجر براكيتينغ هدايا ستا جينيرالمون كاع لي دي اس ال ار فيهم، بالك كاين اللي ما فيهمش، مي لي كسبتهم اللي كانوا في يدي كاع عبالي بلي قدرت نلحق ندير الاوتو براكيتينغ فيهم. هاد الاوتو براكيتينغ ستا مود وين تقول الكاميرا تاعك pour un nombre de prises que je veux prendre. كاين دي بريز وين ناخدهم نورمال، كاين دي بريز وين ناخدهم ستوب اب ولا دو ستوب اب ولا 3 ستوب اب كيما تحب، وناخد دي بريز ستوب ان ستوب داون ولا دو ستوب داون ولا 3 ستوب داون. فهاد الاوتو براكيتينغ لا سول كونتريكس لا كونترينت سي كو في الكانون، باسكو نخدم بزاف في الكانون، لو كان تطلع بستوب ان لازم تهبط بستوب ان، لو كان تطلع بدو ستوب لازم تهبط بدو ستوب. دونك tu peux pas زعما فيغ اوكي وحده نورمال وحده ستوب اب، ان ستوب اب والاخرى دو ستوب داون، لازم تطلع وتهبط بلا ميم كونتيتي تاع الاكسبوجر. هادو لي ريغلاج شاك كاميرا والريغلاج تاعها. دونك جو فو كونساي باش تروحو تشوفو في جوجل بارابور لاباري اللي عندكم، ولا تشوفو المانيوال تاع لاباري يقولكم سي كيفاش ديروا لوتو براكيتينغ. مي جي بري كيلكو سكرين شوت من انترنت على نايكون كيفاش يديروا وعلى الكانون كيفاش ديروا، كو جو في فو مونطري في البروشان سلايد. دونك لي جون يقول لك اوكي خلاص فهمنا باللي tu prends plusieurs photos، مي شحال من تصويره تاخذ بور ان اتش دي ار؟ فريمون ça n'a pas d'importance، ça dépend نتا شحال عندك الوقت باش تريتي كاع لي زيماج. انا هكا باسكو جينيرالمون تا با الطون، باسكو كتصور تخرج برا تصور 3 4 بوز تحكم لك 2 جور ولا 3 جور باش تكملهم. هذا انايا بالك انا تقيل. المهم دونك قلت لك كون بو فيغ ان اتش دي ار بون سول فوتو، تحكم اون سول فوتو مع تطلع لها الاكسبوجر وتنقص لها الاكسبوجر وتمرجيهم وتدخلهم في لوجيسيال اللي حنهضر عليها لا بروشين فوا، وتخرج لك اون فوتو. j'ai jamais essayé ça
mais les exemples اللي شفتهم j'étais pas très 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 satisfait. ما عجبونيش ما j'étais pas attiré ليهم c'est pour ça je me suis jamais intéressé à faire un HDR une seule photo. كانوا ياخدوا 3 photos et c'est mon approche préférée. كاين اللي ياخدوا 5 7 كاين اللي ياخدوا حتى 9 ça dépend les capacités تاع الكاميرا تاعك اللي عندك شحال تعطيك shot consécutif. Donc, là, personnellement, j'utilise toujours trois photos avec deux stop up, deux stop down. هكا je suis sûr بلي يكون عندي كاع الديناميك رينج تاعي et généralement انا نشوتي لاندسكيب معناتها الديناميك رينج ما يكونش بزاف عالي دونك دو ستوب جو كوفر كاع الديناميك رينج suffisamment. دونك بهاد لي فوتو هاد النومبر دو فوتو سا ديبون نتايا شحال راك حاب تجوز الوقت باسكو ماشي معناتها 9 معناتها خير من 5 ولا خير من 7 سا ديبون لي كونديسيون تاع الضو تاعك وسا ديبون الديناميك رينج تاعك كيفاش وقتاش راح تكوفريه كاع فوالا اي سا فيان افيك ليكسبيريونس ان شاء الله. دونك في الاوتو براكيتينغ دوكا بور نايكون هكا سي فوالا سكو جي تروفي في انترنت قالك كليكي على منو وروح اوتو اكسبوجر براكيتينغ وريغلي هنايا يقول لك هنايا ils ont prévu باش ياخدو 5 photos avec un stop up et deux photos avec un stop et d'autres deux photos avec un stop et deux stops شغل un stop ما زيد يهبط un stop ويطلع un stop ويزيد يطلع un autre stop معناتها 5 photos واحدة نورمال واحدة un stop واحدة deux stop واحدة un stop up واحدة deux stop up والأخرى un stop down et deux stop down. Le total c'est 5 photos. Et pour Canon c'est la même chose تروح quick menu تسيليكسيوني لا بار اللي عندك كيما يتبان هنا في التصويرة وتبدل تقول له شحال من ستوب حاب دير و بار ديفو جاب لي ربي كانون سي 3 فوتو تقدر ولا تا لا كابابيليتي باش تسيليكسيوني 7 ولا 9 تقدر تروح في لي منيو تقول له ماكسيموم شات ولا شحال تحب تقول له شات كونسيكوتيف تقول له شحال تخير تي شوازي شحال من شات وهنايا تشوازي البراكيتينغ الاوتو براكيتينغ تاعك تقدر تطلعهم 1 ولا 2 سا ديبون كيفاش واش راك حاب دير مي فوالا هذا هو كيفاش تبدل البراكيتينغ تاعك دونك سي امبورطون باش نعرفوا شحال من فوتو حناخدو و سي كوا لو ستوب شحال من ستوب راح نطلعو سواء 1 ولا 2 وهذا سا ديبون كيما قلنا من لاسين تاعك اللي حاب تصورها. Voilà. Donc, pour prendre nos photos HDR, généralement les conditions اللي يكونوا عندنا on a besoin d'un shutter speed un petit peu long pour avoir les détails تاع les ombres. واحد يقول لي اوكي ناخذها في النهار تقدر تاخذها بيدك سي با غراف تقدر ولا تا لا بوسيبيليتي باش يكون عندك شاشة سبيد شويه عالي tu peux prendre la photo بيدك مي كوم بيست براكتيس دائما نحط الترايبود تاعي كوم سا جو سوي سيغ بلي التصويره يخرجوا 3 ايدونتيك اي ما يكونش فيها الشيك ما تخرجش فلو ولا باسكو جينيرالمون بلوس دو ستوب موان دو ستوب يكون عندك كي تستوبي اب بدو ستوب جينيرالمون يلحق لي شاتر سبيد ان ترونتيام ولا ميم دي فوا اون سكوند كاع وفي الليل دي فوا كي تاخذ دي اش دي ار في الكوشي دو سولاي ولا في الليل سي انكور nécessaire c'est encore plus nécessaire à tripod donc tripod c'est pour moi c'est un outil indispensable et c'est bien de l'utiliser tout le temps هكذا باش تعرف الترايبود تاعك كيفاش تحكمو وشنو لي بوين دو ستابيليزي لي بوين لي ستابيليزي فيهم
كيفاش تريقلي البولها تاعك ولا عندك بولهاد ولا كويك ريليز دائما سي تكون عندك كويك ريليز في l'appareil et tout. Autre chose que je conseille d'utiliser pour vraiment éliminer كاع ما toucher caméra parce que la caméra غير toucher كي تكليكي tu introduis un shake enfin تبوجيها شويه الفوتو تدخل لا فوتو تقدر تخرج شويه فلو. Il y a des techniques pour éviter ça. كاين دي تكنيك بدراهم كاين دي تكنيك باطل اللي يجوا مع الكاميرا. لي زوتي اللي نستعملهم انايا نستعمل الوايرلس ريموت كنترول هادية باسكو الكاميرا تاعي elle accepte لي تيليكوموند سون فيل دونك جي اشتي هاد لا تيليكوموند سون فيل ماشي كانون شريتها واحد 10 شناوات سوا $2 ولا و ça marche super bien de toute façon. هادي elle me permet باش ما نتوشيش كاع الكاميرا نحط البراكيتينغ تاعي نحط الكاميرا سوغ ترايبود وبالريموت اللي نكليكي بيها تفوكس وبيها تكليكي ما توشيش كاع الكاميرا تاعك. كاين اللي يستعملوه يسموه الكيبل ريليز هذا يتكونيكت على الكاميرا تاعك فيا لو بور عنده ان بور جاي مدور تكونيكتي فيه هاد الكيبل ريليز اللي يوتيليزي الاتش دي ار باش تكليكي بالكابل واللي يوتيليزي في المود تاع الكاميرا بولب كي ديروا مود بولب تكليكي وتلوكي الريموت تاعك تيليكوموند شغل تبلوكي هكا وقعد شاد لابوز حتى وين ديبلوكي. بريف كاين اون ميثود باطل باش ما توشيش الكاميرا تاعك دير ان تايمر ان تايمر جينيرالمون تاع 2 سكوند يكفي دير ان تايمر دو 2 سكوند تكليكي يبدا بي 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 ياخذ لك لي فوتو تاعك في 3 والشعب راه فرحان. دونك سوا ريموت سوا كيبل ريليس سوا تايمر تاني سا مارش بيان. انا بيرسونيلمون مون شوا بيرسو نستعمل الريموت ومع التايمر. نقول لكم علاش نستعمل الريموت مع التايمر او ميم طون. ناخذ التايمر بالريموت دونك كي نكليكي بالريموت بلا ما ندوش الكاميرا نسمع 2 سكوند تي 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 وباش تاخذ التصويره. جو في فوز اكسبليكي سا دون لي بروشان سلايد واحد فيهم. دونك تفهمنا دونك ترايبود اي نيسيسير وماذا بينا ما ندوشوش الكاميرا باسكو بور نو با انترودوير اوكان موفمون الكاميرا تاعنا سورتو الا كان عندك ترايبود تاعك شويه برك يبوجي ولا ضعيف ولا ما يقدرش يحمل ابيبري بك الكاميرا تاعك هذيك سي كيما يقول لك تشالنجينغ. autre chose qui est importante يلزم تحط الكاميرا تاعك اون مود كونتينيو معناتها كي تكليكي خطره والكاميرا تاعك اللي بروغرامي اوتو براكيتينغ الكاميرا وحدها لو كان راهي اون مود كونتينيو شوتينغ كونتينيوس شوتينغ تاخذ لي 3 فوتو على ضربه ولا لي 5 فوتو على ضربه ولا لي 9 فوتو على ضربه. دونك هاد لو مود il est important باسكو لو كان ديرها اون سينجل شوتينغ معناتها شاك فوا لازم تكليكي ولا عندك ريموت وسمع عندك تيليكوموند سون فيل راك تكليكي 3 فوا ولا 5 فوا ولا 7 فوا ولا عندك كابل كيف ولا بيدك زعما شاك فوا تعاد تكليكي كي تكليكي بيدك بالتايمر زعما tu peux زعما بوجي شويه ولا الكاميرا ولا الترايبود يقدر يبوجي ولا فاهم. دو بريفيرونس لو كان تحطها اون مود كونتينيو شوتينغ غير تكليكي اون فوا الكاميرا تك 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 تاخذ كاع لي شوت تاعك سي بون دان با بيزوان كاع باش تعاود تمس الكاميرا تاعك. لا بروشين فوا تمس الكاميرا تاعك سوا باش تاخذ اون اوتر بوز ولا تبدل بلاصه وتاخذ التصويره تاعك واحده اخرى. ou le mode que j'utilise généralement وكاع جاب لي ربي لي اتش دي اريست اللي يستعملوه جينيرالمون سي لو مود افي aperture value. معناتها aperture value لا بليبار بيان سور نعرفوها واش معناتها aperture value مي خلينا اون فا رابلي لي جون اللي ما يعرفوش. aperture value سي ان مود سيمي اوتوماتيك وين l'utilisateur il a le contrôle تاع الديافراغم والايزو.
والكاميرا حتحسب الشاتر سبيد. معناتها دونك في كاش اون سين نحطها مود افي ونقول بلي الديافراغم تاعي يكون 6.3 ولا، والكاميرا تاعي تحسب لي وحدها الشاتر سبيد بور اون اكسبوزيسيون نورمال، وناخذ لي بي 3 فوتو. معناتها في لي فوتو تاعي الابرتشر تقعد دائما فيكس، واش اللي يتبدل سي الشاتر سبيد. الشاتر سبيد تاعي كي نقولوا زعما ان ستوب اب ولا ان ستوب داون، سي الشاتر سبيد هو اللي يتبدل، الابرتشر تقعد دائما فيكس والايزو يقعد دائما فيكس، سي غير الابرتشر غير الشاتر سبيد يتبدل. وعلاش افي مود؟ واحد يسقسي يقول علاش الافي مود على ماشي تي في؟ باسكو اون جينيرال ناخدو بلوس دون سول فوتو بور اتش دي ار، اي كي تبدل الابرتشر تاعك، كي تبدل الديافراغم لا بروفوندور دو شون تبدل، اي كي تحط لي 3 فوتو كيف كيف باش تمارجيهم كيف كيف باش ترجعهم كاع تصويره واحده افيك دي بروفوندور دو شون ماشي كيف كيف، التصويره تخرج شويه بيزار. جي جامي اسيي لا غير بالك نسيها باسكو سا مانتيريس نشوف كيفاش غتخرج التصويره، مي سي ديكونسيي باش تخلط 3 فوتو اللي ما دو ميرجي 3 فوتو اللي عندهم لا بروفوندور دو شون اللي ماشي كيف كيف. دونك كيب ان مايند شاتر سبيد اسمو المود سيمي اوتوماتيك اللي نستعملوه لازم يكون افي aperture value، معناتها حنا نفيكسيو الابرتشر تاعنا، نخيرو لا بروفوندور دو شون اللي تعجبنا واللي نحبوها حنايا، و اللي تقول بلي هادي واش راني حاب نبريزونتي لودونس تاعي، وخلي الكاميرا تاعي تحسب لي شاتر سبيد وتبدلهم على حسب لي ستوب اللي سبيسيفيهم انايا. Aussi, autre chose que je trouve importante, تاني bien sûr، كي تاخد دي فوتو تاعك بور بوت باش ترجعهم، ما جينيرالمون كي تصور دايما نصورو رو اون مود بروت، ناخدو بروت باسكو بروت سي كوم اكزاكتومون سي كوم لي فيلم كي كانوا عندنا لي بيليكول كيف كيف. لا بيليكول هي الرو، الكليشي تاعك هو الرو، سي الكاميرا في المومون وين كليكيت على الشاطر كاع لي زانفورماسيون اللي لحقوا للسونسور enregistré dans un fichier spécifique عندو اكستنسيون سبيسيفيك كيما تاع كانون سي ار 2 وكيما نايكون 9 ان او اف ولا نايكون. جو سوي با ان نايكون اكسبيرت مي بون جبنا بي سي ان او اف. دونك هاد لي فيشي رو سي دي فيشي بروت اللي يخرجوا ديريكت من الكاميرا، و ils sont bien parce que عندك كاع les informations فيه. Tu peux changer le white balance, tu peux changer plein de trucs, plein d'informations, tu peux changer plein de trucs, plein de paramètres en post-production. Maintenant, tu peux prendre des photos, tu peux les processer, après tu peux les enregistrer. JPEG ou là, si RAW, qui te en Photoshop ou un logiciel de traitement d'image, ils seront convertis des pixels des logiciels اللي يخدم بلي بيكسل تاعو كيما يحب. دونك سي امبورطون بور اتش دي ار دايما نسيو نشوتيو رو. اوسي اوتر شوز تاني سي بور كوريجي لا ديستورسيون تاع الزوم ديالنا، كوريجي بور لا ابيريشن كروماتيك ابيريشن لابيراسيون هذيك. انا بيرسونيلمون دائما ندير رو ومن بعد في لا كونفرسيون je fais plein de trucs que je vais expliquer dans les prochaines vidéos inchallah. Prochain point c'est l'ISO. HDR, les CEO déjà de HDR, ils trouveront le bruit il augmente dramatiquement. Le bruit il est انا يخوفني، انا غير نشوف نخلط غير نطلع 3 فوتو ماشي كيف نشوف لو بروي هذاك نخاف. دونك الاتش دي ار يكري دو بروي، دونك سي بور سا نسيو ناخدو نو فوتو avec un bruit minimal
ou ce qui génère le bruit généralement c'est l'ISO. قد ما يطلع قد ما تزيد لا سونسيبيليتي تاع السونسور قد ما يولي يخرج لنا بروي، قد ما يهبط قد ما تنقص لا سونسيبيليتي تاع السونسور، قد ما الشاتر سبيد يكون بلو لون، قد ما التصويره تكون صافيه. دونك il est très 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 conseillé باش تستعملوا ISO 100 ولا 200 maximum parce que au-delà tu vas créer du bruit, on va créer du bruit وبعد البروي هذاك يسخا augmenté في البوست برودكشن في لوجيسيال تاع تريتمون HDR. دونك خلوا في راسكم دائما الايزو يكون فابل. ميروري لوك اب، ميرور لوك اب هذا ميرور لوك اب سي الكاميرا هي اللي تكونتروليه. دو افون دو باري دو ميرور لوك اب لازم نعرفوا واش كاين لداخل في الكاميرا تاعنا. شفت كي تشوف في الفيو فايندر، كي تشوف هذيك العفسي شغل الزوم هذاك اللي يكون عندك اسمه هذيك الفيو فايندر تاع صغيره هذيك تشوف منها، هذيك كنت تشوف مع الزوم تاعك مي سون با الينيي، تو دوموند علاش من هنا نقدر نشوف واش كاين واش كاين من الجهه اللي من هيه فيا الزوم. بيان سور تشوف باسكو كاين مرايا لي كيفا ريفليتي كاع واش يدخل في الزوم ديالك، تريفليتيه للفوق، وكاين نوت ميروار لي يريفليتيه الطاقه الصغيره هذيك نطلعو منها. وهذيك المرايا غير تكليكي واش يصرى تطلع باش تخلي الضوء هذاك اللي يدخل كاع يقابل السونسور يكون مغطي بلي ريدو هذوك. اون فوا تطلع الريدوات يتحلو، الضوء يدخل، الريدوات يتغلقوا، هذاك الميغوار يهبط. على بها كي تكليكي على شاتر سبيد تولي ما تشوف والو باسكو الميروار يطلع للفوق، يا با ريفليكسيون فيه باش تشوف، ما تشوف والو، يطلع تولي كحله حتى وين تخلص لابوز يهبط. لو فات لو موفمون تاع الميروار كي يطلع هذاك غير الموفمون هذاك يقدر يلانترودوي ان موفمون في الكاميرا، ويقدر يجينيري لك يسموه الكاميرا شيك. التصويرات بان شغل فلوت، شغل كوم سي زغط وانت ميم الكاميرا تكون سيغ ان ترايبود و بالتيليكوموند والتايمر وكاع مي الكاميرا تزغد. ils ont créé ماشي كاع لي كاميرا في عندهم الميرور لايك اب، مي لي نوفيل دي اس لي دي اس هذا الجداد هما كاع عندهم، و سي اون اوبسيون يعني بزاف مليحه. دونك ميرور لايك اب واش يصرى؟ غير تكليكي الميغوار يطلع قبل باش شاتر سبيد، باش شاتر يتحل، باش هذوك لي ريدو يتحل. نو كما ديرش ميرور لايك اب غير ريدو غير الميغوار يطلع، ريدو يتحلو ميم طون. دونك السونسور يبدا يشوف في الضوء كي يكون الميروار يطلع، شغل الكاميرا تقدر تزغد. دونك في هذا الميرور لاك اب مود الكاميرا تخلي ان طون بين الميروار كي يطلع والشاتر كي يتحل، لي ريدو كي يتحلوا. يعني فيديو اللي حنوري لكم دوكا اي في اليوتيوب تاع الشاتر كيبان اون سلو موشن، واحد فيديو يعني مليحه الواحد باش يفهم واش راه يصرى. دونك فوالا هاوليك السونسور تاع هاوليك الكاميرا تاعنا بلا الزوم، وهنا يبان لنا لداخل الميروار وموراه كاين لي دو ريدو والسونسور. شوفوا واش يصرى كي كليكي واحد على الشاتر باتن، البوطون هذاك تاع باش تاخذ التصويره واش يصرى. شوف دونك فوالا هنايا الميروار يهبط، عاودو طلع بالعقل كليكي الميروار يطلع، لي ريدو يتحلو، الميروار يهبط. تو فوا كاع هذاك الموفمون، هذا كاع الموفمون كاع يقدر يبروفوكي الكاميرا تزغد شويه. دونك الميرور لاك اب واش يصرى؟
يصرا في هذا المود غير زعما غير تكليكي الشاطر البوطون شاطر يطلع الميروار، تصبر شويه الكاميرا يستنى شويه باش تستابيليزي لي دو ريدو جوزو ما عاد يليبيري الميروار. دونك c'est pour cette raison que j'utilise mirror lockup بالريموت plus un temps d'arrêt à 2 secondes باش نيليميني كاع الموفمون تاع الكاميرا لا فيبراسيون تاع الكاميرا كيطلع الميروار. دونك نكليكي بالريموت تاعي بالتيليكوموند الميرور يطلع 2 سكوند لي دو ريدو تحلو وناخد لا بوز تاعي وناخد لي موراها مع الريدو طالع. دونك يورا با كاع دو فيبراسيون. دوكا نلحقو الحكايه تاعي تضحك. مع الاول انا عندي 5 دي مارك 3 وعندي ال 2405 اي اس اف 4.0. دونك الزوم تاعي فيه اي اس ايماج ستابيليزيشن، وانا كوم زعما مجتهد زعما قريت زعما لي دوكيومون تاع اتش دي ار وسيت زعما نفهم وكذا مليح. بصح جلست على واحد الباساج قال لك كي تكون فوق ترايبود نحي الاي اس، ما فهمتوش مليح، قلت شنو هذا ما فهمتش مليح خليته. دونك بوغ كي ناخد دي بوز، كاين دي بوز يخرجوا نورمال، مي لي بوز كي يكون ستوب اب معناتها الشاتر سبيد يكون عالي، يكون طويل شويه، تصاوري يخرجوا فلو حرد. الميرور لاكاب الريموت ترايبود فريمون حجره ما يبوجيش، مي الفوتو دائما فيها لا فيبراسيون. ما عاد شكيت في الزوم تاعي ما يمشيش ماشي مليح، ما عاد شكيت في الكاميرا، ما عاد شكيت في روحي، ما عاد هي صح هي كانت انايا ماشي الكاميرا ماشي الزوم، جايبه تقرا وحيتهم كومبلي. دوك انايا بغاف رحت نشوف انترنت قال لك يا ولدي الاي اس بالك هو اللي يدير فيها. لقيت على الاي اس قالك الاي اس كيكون زعما يكون شي كيكوريجيه، كيكون زعما فيبراسيون، كي تكون زعما تحكم كاميرا تفيبري غير تفيبري الكاميرا كيكون اي اس في الزوم يسي يكوريجي هذيك الفيبراسيون. بصح كي ما تكونش فيبراسيون يكرييها. انا تما اللي ما فهمتهاش، قال لك كي ما تكونش فيبراسيون يكرييها. دونك كي ما يكونش مشاكل هو يحب المشاكل يكري لك مشاكل. دونك فوالا. دونك يكون عندكم اي اس في الزوم تاعكم سيو ديزاكتيفيوه قبل ما تاخذوا لا فوتو تاعكم. دونك اون غو هذا كاع واش كاين قبل ما ناخذوا فوتو، قبل ما ناخذوا لي فوتو تاعنا اتش دي ار. هادوما كاع لي بوين اللي لازم ندورو عليهم، لازم نسيو كاع نساتيسفيوهم. بوغ ريزومي خلينا ريزوميو كاع واش هضرنا اليوم. لازم تكون عندنا كاميرا اللي تقبل الاوتو براكيتينغ، سي فاسون باش نبروغراميوها اوتوماتيكمون تاخد ستاب اب و ستاب داون. ولا ما كاش يفو فيغ فريمون اتونسيون تريغلو الكاميرا تاعك باش تطلع بستوب اب ستوب للفوق ولا ستوب لتحت. اشاك فوا لازم يفو فيغ اتونسيون ما تبدلوش لاسين تاعكم، ما تبدلوش لونغ تاع الكاميرا تاعكم. on pourra prendre une 3 5 7 9 photos على ضربه براكيتي. ça dépend les capacités تاع الكاميرا تاعكم شحال من لي فوتو تقدر تحكم. l'utilisation تاع الترايبود elle est nécessaire bien sûr. donc certaines conditions تقدر تاخذها بيدك، mais je vous conseille باش دائما تستعملوا ترايبود. c'est une bonne façon d'apprendre. télécommande ولا cable release ولا timer ولا كاع c'est important pour ne pas toucher la caméra qui تكون تصور surtout في الليل. on doit utiliser le mode AV aperture value parce que c'est pas possible parce que les
tu vas combiner trois photos les فيهم la profondeur de champ qui n'est pas la même, le résultat يخرج شوية bizarre, que je dois essayer bien sûr, parce que je suis très très curieux باش نعرف واش حيصرى. En mode continu تاني c'est important باش ما تعاودش تكليكي à chaque fois. الكاميرا وحدها elle va continuer de prendre كاع les postes تبعك براكيتي. لي فيشي تاعنا لازم يكونوا راو هكا باش يكون عندنا بلوس دو ليبرتي باش نبدلو لي بارامتر تاع لا فوتو تاعنا، وايت بالانس، ديستورسيون، كروماتيك ابيريشن. الايزو لازم يكون دائما فابل 100 ولا ميم اللي كاين اللي عندهم دي كاميرا اللي يهبطوا حتى ل 50. انا عندي حتى 50 نديرها 50 pour vraiment ما يكون عندك كاع الضوء في التصويره باسكو ال HDI il a tendance à créer du bruit. Mirror lockup les عنده هاد l'option il n'hésite pas à l'utiliser parce que ça sera juste un plus la qualité تاع تصاوركم. و bien sûr ما ديروش كيما انايا كي تحطوا الكاميرا تاعكم فوق الايبود pensez toujours à désactiver le stabilisateur تاع l'image. Donc voilà pour le setup. Inch'Allah, la prochaine vidéo, j'ai présenté quelques logiciels, je vais faire un petit exemple vite fait et aller dans le logiciel tel HDR ou Photoshop en détail pour expliquer, Inch'Allah. Pour la quatrième et cinquième vidéo, on va faire des exemples live وين انا تشوفوا هنا كيفاش نخدم اون ولا دو فوتو لايف من début حتى لا fin inchallah. Donc merci pour les gens اللي قعدوا حتى هادوك شافوا la vidéo et inchallah à très très bientôt. Salam alaikum.